نجح المنتخب الوطني المغربي في خطف موهبة سبق لها أن حملت ألوان قميص منتخب الجزائر، ولم تقتنع أنيسة الحمري بمشروع الاتحادية الجزائرية لتختار الدفاع عن ألوان لبؤات الأطلس في مونديال أستراليا، وهي مزدادة في فرنسا من أب جزائري وأم مغربية، أنيسة الحمري، والتي اختارت في السابق ألوان المنتخب الجزائري لتتراجع عن تمثيل منتخب الخضر بعد شهور قليلة من المحفل الكروي العالمي. ومعلوم أن صاحبة 26 سنة سبق لها وأن حملت ألوان المنتخب الفرنسي، حيث شاركت في كأس أوروبا لفئة أقل من 17 سنة في سنة 2013، وكذلك الأمر في يورو فئة أقل من 19 في سنة 2015. وفي فبراير 2023 تم استدعاؤها للمنتخب الجزائري لأول مرة من قبل المدرب فريد بن ستيتي للمشاركة في معسكر بالمركز الفني الوطني بسيدي موسى، ولكنها وبعد أن اكتشفت واقع الكرة الجزائرية تأكدت أنه لن يكون بإمكانها المشاركة في العرس العالمي الذي يبقى حلم لأي لاعبة كرة القدم.